زمان بدخن، بيجي 30 سنة بدخن، تعلمت، كنا رعيان مع الحلال وربع بدخنوا، ومو هاك السكارة هاك السكارة، هي ما تعلمت. والله بدخن بيجي 6 قلايين، على 7 بدخن الصبح، وبعد الفطور كمان بدخن. بدخن أنا ودراتي وبنكيف عليهم هالغلايين، ما بتركهم. ما بشرب مع هيك، ينزل هون حنجرتي ممنوع، بقحقح. ما بزرطوا هيك، بعض الناس بزرطوه هيك ببلعوه، لا لا.